السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. شباب، عندي بس وياكم موضوع صغير. اكو مناطق ما حد يندلهن، صحيح اسمهن بالعربي بس انه بالخارطة بالانجليزي ما ينعرفن، مثل مقلع الحجارة او سان مارتن. هسه راح ادليكم بهن، او مقلع الحجارة راح ادليكم به. او ما تدخل هو بسان هوك، يردون منك تقتل 20 واحد بنفس السلاح وتهبط 3 مرات، يعني تاخذ انجازين بنفس مكان واحد. بس راح ادليك تدخل سان هوك، تدخل سان هوك راح ادليك بيها قبل، بس ادليك بيها تروح لبعد. مهمتك تقضيها هناك، ما لك شغل بالاول، لا تهتم للاول، خلص المهمات وارتاح على مود تنفتح لك الرقصة، لان 17 واحد بالسنة الجديدة ما تلحق بعد، ما تلحق، يروح الوقت يخلص ما فاتح الرقصة وتروح ببلاش، حرامات يروح التعب ببلاش. هاي تدخل لها منه، هذا المقلع الحجارة، شوفه راح اخليك عليه اشارة، شوف هذا، وتنزل وين؟ هنا في هاي المكان، هاي كنا من بعيد كنا طين، من تقرب عليه يبين حجارة وايد، تقضي التفقة المطلوبة منه وتقتل بيها 20، وتهبط 3 مرات على بناية ذن البناية، تهبط 3 مرات ويعطونك انجازين مهمة واحدة وبنفس المكان. هسه خلصنا من هاي، خلينا نتحول على ذيك الثانية سان مارتن. وهسه هاي الثانية ندخل لها منها على ثانية واحدة، اسمها هذا قدامكم ميرام، احنا نسميها الصحراوية الصراحة، ما حتى اسمها ما اقدر الفظه، قوة جاي جواي. تدخل عليها وادليك على سين مارتن. وهذا النت يلعب عليه، افتح بعد عمك. هاي سان مارتن دخلت لها هنا بداية، راح ادخلك على الخريطة ادلك فيه، راح اقربها لك. Hello, what's up guys? Welcome to my channel. هاي سان مارتن اقربها لك، مكتوبة سان مارتن، انا اخليك عليه شانه. هاي بوا عليها، وذن البيوت تريد تنزل عليه 3 مرات، لازم تطيح فوقهن على مود تفتح الانجاز. شوف هذا واحد وهذا واحد، ذن 2، من تنزل عليه ذني وذاك انجاز، ذن 3 مرات تصير تاخذ 150، يعني تفتح لك 4 مرة ونص. بهاي المهمة تخلصهن، انها سهلات وبسيطات، وان شاء الله تفتحن بكله وتفتح الرقصة وترتاح. هسه انا قاعد اعلمك وانا بعدني ما فاتحها حاليا، قاعد اسوي بيها. وشكرا لكم.